السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم مرة أخرى على قناتكم، قناة الدعم المدرسي. دائما وأبدا سعداء باللقاء معكم، وكنشكركم بزاف على الدعم المستمر ديالكم وعلى الكلمات الجميلة. وبدورنا حنا كنتمنوا الأبناء ديالكم وليكم مسيرة ان شاء الله موفقه، وان شاء الله تشوفوا وليداتكم كما بغيتوا. بالنسبه للناس اللي التحقوا بنا جداد، كنقول لهم مرحبا بكم. غير خصكم تولفوا واحد القضيه، دائما نقول تشوفوا اسفل الفيديو. اي فيديو كنشروه الا وكنديروا اسفل ديالو روابط اللي كتسهل عليكم البحث وكتيسر لكم بلا ما كتخليكم تبقاو تقلبوا داخل القناه او ما تلقاوش داكشي اللي بغيتوا. مثلا هذا الفيديو هذا حطينا اسفله الرابط ديال تحميل هذا الفيديو، الرابط ديال صفحه الفيسبوك اللي غتلقاو فيها الفرض على شكل صور وممكن تواصلوا معنا من خلاله. وايضا الاهم والمهم هو الرابط اللي جامع جميع الفروض ديال المستوى الرابع ابتدائي المرحله الرابعه. يعني يكفي تنقل عليك الرابط غتلقى الفرض ديال العربيه، الفرض ديال الرياضيات، الفرض ديال الفرنسيه، الفرض ديال جميع المواد. يعني بلا ما كتبقى تقلب كتلقى كيطلع لك واحد البلاي ليست قدامك كتختار منه اللي بغيتي. واي فرض والا كتلقى اسفله الرابط ديال التحميل، الرابط ديال التواصل، غتلقى كل شيء باذن الله. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا الفرض الثاني، ماده اللغه الفرنسيه، الدوره الثانيه، المستوى الرابع ابتدائي. غنشوفوا الغرامير، كونجيكيزون، لورتوغراف، ديكتي، وما تبقى من المكونات غنشوفوها ان شاء الله في فيديو اخر باش الفيديو ما يكونش طويل عليكم. نبداو على بركه الله بانجاز هذا الفرض. السؤال الاول يقول: souligne le complément d'objet indirect et entoure le complément d'objet direct dans les phrases suivantes. يعني عندنا هاد لي فراز هذا غير باش نشرح لكم واحد الشرح بسيط. لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. لو كومبليمون اش كتعني؟ كتعني المكمل ديال المعنى ديال من ديال لو فيرب. هنا كتب لكم لو فيرب، يعني هاد لو فيرب هذا كيجيو واحد الاسماء من وراه باش كيكملوا ليه المعنى ديالو. اذا ها هو عندي لو فيرب، كتبعوا معايا. هذه يعني بسيط هذا الشرح هذا. عندي لو فيرب، عندي كنزيد عليه واحد لو كومبليمون غنديكم لو كومبليمون دوبجي. اذا هنا غنديروا دي، يعني ديريكت. يعني فوقاش كيكون ديريكت؟ ملي كيجي مباشره بعد الفعل. ما كتكونش شي حاجه بحال كنقولوا احمد مونج لا بوم مثلا. نعطيكم احمد، حنا ديما كنعطيو هذا المثال هذا، مونج لا بوم. اذا ها هو الفعل، ها هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. ما كاين حتى شي حاجه بيناتهم، لو كومبليمون دوبجي انديريكت هو ملي كتكون عندي الفعل زائد شي حرف، زائد شي بريبوزيسيون، زائد شي ديتيرمينون، زائد شي بريبوزيسيون اللي كتفصل ما بين الفعل و لو كومبليمون. مثلا كنقولوا احمد، مثلا شوفوا دابا معايا، احمد parle à مثلا à la maîtresse. ها هو لو كومبليمون دوبجي انديريكت. تسمى لو كومبليمون دوبجي ها لو فيرب. اذا اش كاين بيناتهم؟ كاين بيناتهم واحد الحاجز، وكاين واحد البريبوزيسيون، كاين بيناتهم واحد الفاصل. اذا هذا هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت لو كومبليمون دوبجي انديريكت. باش كنعرفوا لو كومبليمون دوبجي ديريكت كنسولوا بالسؤال اما كي اما كوا. مثلا احمد مونج كوا. هنا في لو كومبليمون دوبجي انديريكت اما كنقول اكي، اما اكوا، ولا دو كي، ولا دو كوا، افيك كي، ولا افيك كوا. هذا غير مثال. مثلا هنا احمد بارل اكي، احمد بارل على ميتريس. هذا شرح بسيط، وصراحه كنفكر ندير شي فيديوهات ديال المراجعه ديال الغرامير بالنسبه للمستوى الرابع، لان في هذا المستوى يعني هو الاساس للمستوى الخامس والمستوى السادس، وربما اللغه الفرنسيه كامله في الدراسه. اذا سولين لو كومبليمون دوبجي ديريكت اي اونتور لو كومبليمون دوبجي direct dans les phrases. Il répond à son professeur. هنا غنسطر على le complément d'objet indirect حيت عندي à son professeur. Fatima parle à ses amis. إذا هذا c'est un complément d'objet indirect. Le garde explique les dangers. كتشوف هنا عندي le verbe هو explique.
وكتشوف لي دونجي ما عندي حتى شي فاصل بالنسبه، ما عندي حتى شي بريبوزيسيون، ما عندي حتى شي حاجز ما بين لو فيرب اي لو كومبليمون. اذا هذا سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. ندور عليه جونتور. عندي لو سوار فاطمه et ses copines sortent à la ville. Sortent à la ville. Le soir, Fatima et ses copines sortent à la ville. إذن عندي A et je souligne. Elle se souvient des vacances. Et elle se souvient de quoi? Des vacances. عندي le verbe, عندي le complément. إذن c'est un complément d'objet direct. جا direct. جا نيشان من وراء le verbe. Elle va en vacances en juillet. Il va en vacances en juillet. Il va en vacances en juillet. إذن عندي le verbe. هنا عندي le complément d'objet indirect. إذن je passe à la deuxième question. إذن réécris ces phrases à la forme négative. دابا عندي la forme affirmative وعندي la forme négative. يعني عندي الجملة يعني عادية وعندي الجملة اللي كيكون فيها النفي، اللي كيكون فيها النفي يعني نافية، يعني بالمعنى ديال نو. ولكن النفي كيكون عندي لو فيرب الفعل وخاصني ندير قبل منه إما ne pas، هذه هي المشهورة، ولا مثلا ne rien، ومثلا ne personne، مثلا personne، مثلا ne jamais، مثلا ne plus. يعني عطى الله بزاف ديال سميتو لي فورم ديال لا نيغاسيون. اذا شوفوا هنا سات اربر اي بيان بروتيجي. ردوا معايا البال بان لو فيرب هو اللي كنجيب قبل منه هادو ديال لا نيغاسيون. اذا كنشوفوا لو فيرب اونكادري بار اون نيغاسيون هي نو با. اذا هنا عندنا فاطمه، نبداو بحال هكا تبعوا معايا الطريقه باش ما تلقاوش المشكل. فاطمه هنا عندي لو فيرب هو بارل. إذا قبل بارل ضروري خصني ندير نو. بارل. دابا عندك جوج ديال الطرق. تقدر دير نو بارل با ا سي زامي وهذه هي الأسهل، هذه هي الأسهل. تقدر دير نو بارل فاطمة نو بارل ا بيرسون. نو بارل ا بيرسون. فاطمة نو بارل à personne. تقدر دير عاوتاني فاطمة ne parle plus à ses amis. فاطمة ne parle plus à ses amis. يعني ممكن دير بزاف ديال لي نيغاسيون على حساب انت. اذا حنا نخليو السهلة ne parle pas à ses amis. Tu ramasses les feuilles. نمشيو ل tu يعني هو لو سوجي الفاعل ونديرو tu ne ramasse. اش غنتبعها tu ne ramasses. تقدر دير plus tu ne ramasses plus les feuilles mortes. tu ne ramasses jamais les feuilles mortes. ونخليو السهلة كما قلنا ne pas. la négation الشهيرة tu ne ramasses pas les feuilles mortes. إذا on passe à la troisième question. عندنا هنا souligne يعني نسى واحد الأو. souligne les phrases négatives et entoure les phrases les mots de la négation. إذا عندي les phrases négatives قلنا هما اللي فيهم النفي و entoure يعني أحيط les mots de la négation. أحيط la négation. عندي l'arbre pousse dans mon jardin. هنا ما عنديش une négation. ما عنديش ne pas, ne jamais, ne plus. إذن هذه c'est une phrase affirmative. C'est une phrase affirmative. Le jardinier ne ندوروا عليه ne هذه c'est une négation. Ne l'arrose jamais. ونسطروا على la phrase حيت c'est une phrase négative. إذن هنا la négation هي ne jamais. Le jardinier ne l'arrose jamais. Ce monsieur ne صافي شفنا نعرف بأنها une phrase négative. Ne protège pas, j'entoure pas et je souligne la phrase. Ce monsieur ne protège pas la forêt.
la forêt. Il fait beau aujourd'hui. ما عنديش ne pas, ne jamais. Ne, allez, c'est une phrase négative impérative. يعني فيها الأمر ou la négation. Ne fais plus ce genre de bêtises. إذن c'est une phrase négative. Je ne هنا غنشرح لكم هنا كان ممكن نكتبوا بحال هكا je ne aime ياك با لو كافي ولكن مع ما كيتلاقاوش دو فويال اذا كنحذفوا الاولى je n'aime pas اذا ne pas اذا هي une phrase négative. On passe à la quatrième question. سؤال يقول écris le genre اكتب le genre جنس دي نون ديال الاسماء ماسكولين او فيمينان مذكر او مؤنث. اذا باش نعرفوا حنا مذكر ولا مؤنث بلا ما نبقى نقلب حيت بزاف ديال التلاميذ كيكون عنده في الاخر لا ما عندوش راه كان عنده راه مؤنث واش عنده حنا نشوفوا ديما ديتيرمينون. مثلا هنا عندي ان ديتيرمينون بوسيسيف عندي مون هذا كيجي مع لو نون ماسكولين بلا ما نشوف كاع كارطابل مون كارطابل كيمشي مع لو نون ماسكو خصني نحفظهم هادوك ديتيرمينون بوسيسيف تجي بوسيسيف ما ما كتمشي مع فيمينا لا ما تبقى تحمق راسك شوف غير هاد لي ديتيرمينون ما تنساش كاع تقرا كاع طون كيمشي مع من مع ماسكولين فيما تشوف طون مون سون ماسكولين sa ma ta فيمينا انت ضمنتي نقيطات ساهلين طا لنا في مينا سمحوا لي على الخط كنكتب بالزربه ما حتى هي في مينا سون طومون شنو هي ديما ماسكولين سا قلنا في مينا. اذا on passe à la cinquième question. يعني غير شويه الذكاء وهذا هو الهدف ديال الدرس اصلا. complète ces phrases أتميم ces phrases avec ces cette. إذا هنا عندي démonstratif déterminant démonstratif adjectif démonstratif. هاد سي كتمشي مع لو نون بلوريال يعني لو نون بلوريال نشرح لكم هنا زائد ان نون بلوريال عندكم بي بلوريال. سيت هذه كتمشي مع لو نون ماسكولين مع لو نون ماسكولين اللي باش كيبدا فويال يعني فويال اش كنقصدو كيبدا ب ا ولا او ولا اش ميو مثلا ولا اللي ماشي فويال ولكن يلا زدتها لكم اش ولا ا يو ولا يو ولا او ولا اي زائد الاش ميوت لا لتر ميوت. عندنا و سيت كتمشي مع الفيمينا مع لو نون فيمينا يعني الاسم المؤنث و سو مع لو نون ماسكولين سو غارسون سو. نبداو باكسي عندي اربر اشنا هي الاصل ديالها هي ان اربر ولا ما عرفتيش كتشوف هنا بو ماشي بال. اذا اش كنقول وعندي باش باديه با باديه اذا غناخذ ليها سيت اربر عندي غاتو سي ان نون ماسكولين اذا اش غندير معاه سو وما باديش بفويال اذا سو غاتو. il fait chaud عندي هنا شنو عندي بلوريال بغض النظر واش فيمينا ولا ماسكولين حتى السي كتمشي مع الفيمينا وكتمشي مع الماسكولين غندير سي. عندي في بنت اذا سيت في اي ما كوزين. ندوزو للكونجيغيزون. السؤال الأول يقول سوني لي فيرب كونجوغي أو فيتور سامبل دو لانديكاتيف يعني سطر على الأفعال اللي مصرفة في المستقبل في الفيتور دو لانديكاتيف. إذا لو فيتور هو من أسهل لي طون. علاش أسهل لي طون؟ خصنا نعرفو غير لي تيرمينيزون ديالو. لي تيرمينيزون ديالو كتبدا ديما ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد. ورد هنا البال هنا فين كنوصي التلاميذ ديالي باش يردوا البال ماشي ار او ان تي ار او ان
chanter هو من اسهل لي فيرب مع البروميي جروب راه ساهل كتخلي الفيرب مكتوب كما هو وكتكمل عليه مع الدوزيام جروب كذلك تخوازيام جروب اللي فيه شويه المشاكل ولكن كما كنقول راه كنفكر باش ندير لكم دروس ديال الكونجاكيزون ديال الغرامير بواحد الطريقه اللي هي سهله وتخلي التلاميذ يعني ان شاء الله حيت فيت مجربه مع التلاميذ ديالي وعطات واحد النتيجه كبيره. اذا tu غنمشي نيشان عندي tu عندي لو فيرب باش عندي RAS هذا من لي تيرمينيزون ديال لو فيتور. اذا جو سولين لي فيرب يعني غنسطر على لو فيرب. Tu n'abattras pas les arbres. Nous applaudirons. Rond. Eden, c'est un verbe conjugué au futur. Lundi, ce soir, chanterai autour de feu. Ce soir, chanterai autour de feu. Demain, nous grimperons sur l'arbre. Nous grimperons sur l'arbre. Vous réfléchirez, réfléchir à une solution. هنا نسى je chanterai. هنا nous planterons. إذا قاعد les verbes se sont conjugués au futur. On passe à la deuxième question. Conjugue les verbes autour les verbes au présent de l'impératif. يعني غادي نصرفوا les verbes au présent de l'impératif. إذن في l'impératif هو الأمر. هذا الأمر نورمالمون ما خصناش نكتبو هادو. في l'impératif ما عنديش les pronoms personnels sujet. يعني حيت هذا الأمر. عندنا هنا في ماشي tu fais. غير هنا الاستاذ اللي طاب هذا الفرض بغا يقصد بان خصك ديرها في دوزيام بيرسون دو سينغولير تروازيام بيرسون دو سينغولير تروازيام كاترين المهم venir venant بعض المرات هنا ساشي هنا خصهم يتحفظوا هادو لي فيرب خصهم يتحفظوا. Entendre هي entend DS. المهم لا نسيت شي حاجة فكروني في لي كومونتير وغادي لا نسيت مع التسجيل ولا هادي. عندنا هنا كور courir dire dit. إذن هذا هما لي فيرب كونجوغي à l'impératif. إذا نمر للسؤال رقم 3. Complète le tableau de conjugaison. Verbe visiter, le passé composé avec auxiliaire avoir. بالنسبة للباسي كومبوزي أصعب حاجة هو تحدد l'auxiliaire واش l'auxiliaire avoir l'auxiliaire être. وثاني حاجة هو تعرف البارتيسيب باسي. بالنسبة لي فيرب اللي عندهم ER على fin ديما البارتيسيب باسي كتكون E accent. هاد ER كتبدل ب E accent. مثلا هنا عندنا vous avez. حنا عرفنا l'auxiliaire هي avoir. Vous avez visité. شوف معايا visité كتسمى البارتيسيب باسي. Visité. Vous avez visité. Elles ont visité. قادي اللي خصك تعرف بأن البارتيسيب باسي اللي كتكون مع l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas. ما كتصرفش مع لو جونغ لو نومبر ديال الفاعل. يعني ما كتصرفش مع الجنس ومع العدد ديال الفاعل. الا كان جمع خصها تكون جمع لا كتبقى دائما بحال هكا الا في واحد الحاله دابا نفسر لكم مره اخرى ان شاء الله باش ما تلفوش. il a visité يعني كتهني راسك كتبقى تعاود غير فيزيتي. خصك غير تكون حافظ غير l'auxiliaire avoir. j'ai visité. nous avons visité. بالنسبه للقواعد في المستوى الرابع راه تما فين كيبداو القواعد. يعني من الاحسن لا التلميذ شد القواعد في المستوى الرابع ما يكونش عنده مشكل ان شاء الله في المستوى الاخرى. tu as visité. ندوزو دابا عندنا لو فيرب prendre مع l'auxiliaire avoir. هاد الفيرب prendre c'est un verbe de troisième groupe والبارتيسيب باسي ديالو هي بري. هادو من الافعال اللي خصهم يتحفظوا لي بارتيسيب باسي ديالهم. كيما قلنا بارتيسيب باسي ما كتبدلش يعني vous avez ساهل هاد vous avez pris
elles ont سمحوا لي كنكتب بسرعة باش منطولش عليكم. il a pris كتعاود غير هي j'ai pris nous avons pris tu as pris. مفهوم؟ إذا نمر إلى السؤال الأخير في الكونجيغيزون. souligne les verbes conjugués au passé composé. le passé composé قلنا كيكون عندنا السوجي، هاد الأس هي السوجي يعني الفاعل زائد لوكسيليير يعني الأكس إما avoir إما être زائد البارتيسيب باسي بي هي بارتيسيب باسي. نمشيو هنا جي ها السوجي ها l'auxiliaire ها participe passé. إذن je souligne j'ai chanté. tu vas voyager واش هاد tu ها sujet va c'est le verbe aller. إذن je souligne pas. je le sujet l'auxiliaire suis passé. إذن عندي le participe passé. nous avons regardé. tu es venu. nous allons regarder. عندي هادو هما les verbes conjugués au passé composé. نمر إلى l'orthographe. السؤال يقول écrit ces mots au féminin. acteur هادو خصهم حتى هما يتحفظوا عندهم واحد القواعد ديالهم. acteur actrice حيت هاد اور اما كتحول تريس اما كتحول اوز شونتور شونتوز مثلا. directeur directrice coiffeur coiffeuse facteur factrice هادو خصهم يتحفظوا. conducteur conductrice. لكن بقى لي الوقت نعطيكم واحد اللائحه نحطها لكم ان شاء الله. خصنا دابا غير الوقت، شحال من حاجه كنبغيو نديروها خصنا غير الوقت. كلاس لي مو دون لو طابلو. عندي هاد لي مو كاين جي مره كتقرا جي مره كتقرا ج مره كتقرا ج. اذا عندي غاتو اورانج بيجون جيلي غيد ليغوم غيتار مارياج. دابا التلميذ الصعوبه اللي غادي يلقى فين غادي يكتب جي فين غادي يكتب ج. اذا هذه هي جي هذه هي جي. غندير لكم بحال هكا باش تعرفوا. اذا عندنا غاتو اون فا ايكري غاتو هنا اورانج يعني خصكم تشوفوا هاد الجرافيم هذا ديالو هاد الفونيم عفوا اورانج بيجون هذا كيتسمى لو فونيم بيجون جيلي غيد ليغوم حيت كنعرفوا بان واخا دابا تنكمل لكم هذه ونشرحها لكم. ليغوم غيتار وهنا عندنا مارياج. اذا جي عندك بلس ا غا بلس او غو بلس يو غو. عندكم هنا كتعطينا هاد لو سون هذا غ. باش تعطينا لو سون جي خصها بلس اي بلس او بلس او اكسون بلس ايكغيك جي. صافي. نمر إلى السؤال رقم 3. remplace les pointillés par son ou son. هاد son ou son كيتسماو لي زومونيم يعني عندهم نفس النطق ولكن ماشي نفس الخدمة وماشي نفس الوظيفة. فاطمة et son ami هادي بوسيسيف adjectif possessif et son ami vont au cinéma. elle هذا فاعل خاصو الفعل اللي هو sont اللي هو être هو le verbe être. ils sont très contents. c'est et c'est عندنا هنا démonstratif وهادي قلنا représentatif. ces rosiers c'est هادي démonstratif. ces rosiers sont bien entretenus. c'est le jardinier qui s'en occupe.
سون اوكيب. اذا ونمر الى الديكتي. الديكتي الاستاذ غادي يفتح لك واحد الكلمات اللي غتكون فيهم سون اي سون، سي اي سي، غتشوف انت على حساب البلاصه ديالها في الجمله. بذلك كنوصلوا الى نهايه هذا الفيديو هذا، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح. اذا كان شي ملاحظات تواصلوا معنا عن طريق التعليقات او عن طريق الفيسبوك.